حب سولجا. نبدأ بواحدة. حب سولجا. ونصبح اثنين. حب سولجا. ونصبح أربعة. حب سولجا. ونصبح حب سولجا. ونكملها. حب سولجا. الانتظار لن يطول. حب سولجا. سننفذ الخطة. حب سولجا. ونغزو العالم. Yo, what up bros, it's Shade here and welcome to another video. ال episode تاع اليوم على artist حبيتوه انتوما، صبري فديني aka سولجا. للي ما يعرفوش، سولجا is a beat maker and rapper. Normalement عنده استوديو يسجل حتى العباد والكل. ديما اللي عمره 16 ولا 17 كيفي انا تو، كان مع تريل جانج. بريدة بالسك سيرة بكاسو عزك. ومن بعد قسموا ولا هو وسبيس وحمزة aka ناس وسماو رواحهم تريبي بويز. جابوا style جديد لتونس في الوقت هذاك، normalement ما كان حد يغني كيفهم، اما في الاخر كل واحد حب يختار ثنيته، وتريبي بويز ما عادش مع بعض، بمعنى اخر كل واحد ولا يترب وحده. اما سولجا صاروا له برشا مشاكل بعد اللي خلاوه يبعد شوية عن الموسيقى وما عادش productive برشا. مانيش باش ندخل برشا في details، اما كان تحب تعرف اكثر على الموضوع تفرج في ال interview نتاعو في موزايك اف ام. المهم رجع ينتج وجو باهي، déjà اخر track ليه عنده جمعتين. So قبل ما نبدا في الخدمة صحيحه نحب نقول لكم اللي الفيديو جاي باش يكون tutorial، donc كانك beat maker مازلت كي بديت، ولا تحب تولي beat maker، ولا تحب تعلم حاجة جديدة في ال FL ولا في ال beat making، اسالني اي سؤال في ال comments، مثلا كيف نعمل هذه وكيف نعمل هذيك، وقتاش نحط هذه هنا وقت هذه غادي et cetera. وان شاء الله نجاوب على اسئلتكم الكل في الفيديو الجاي. And yeah، من غير ما نزيد نطول عليكم let's start cooking the track. بالنسبة لل melody، سولجا حسب ما سمعت له الأكثرية يستعمل pads و bells وشوية هكا guitar sound. So بديت أول حاجة بال bells وعملت زوز فيرسيونين، ال version الأولى باش تمشي في ال intro وال outro اللي هي هيك. و version أخرى باش تمشي في الباقي. من بعد زدت ال chords هذم باش نعبي ال background space وال melody يولي full ويعطي vibe مزيان. في الاخر زدت this guitar sound وكيف كيف باش يمشي في ال intro وال outro اكا هاو. وكي نحطهم ثلاثة مع بعضهم يخرجوا هكا. بالنسبة للدرام استعملت ال bass line هذا، نخليكم تسمعوا extrait منه، اما ماذا بيك تكون ب casque باش تسمعوا بالكدا خاطر ال baffle نتاع التليفون ما يسمعش مليح you know. من بعد زدت this kick، this snare، snare واحدة أخرى، hi hats، perc، perc، another perc and this open hat. حسب ما لاحظت أكثرية ال beats نتاع سولجا يغمقوا أول ما يبدا يغني، يعني يخلي كان ال low end تسمعه وفي الآخر تمشي وترجع. Anyways كان ما فهمتنيش خليك تسمع ال beat باش تفهم. بالنسبة للل lyrical content، سولجا يغني ياسر على ال weed AKA زتلة، زيدا يحكي على الضيق وال vibes والاحاسيس اللي يعيش فيهم، شوية ego trip على شوية auto-tune وكهو. sinon ما نوصيكمش تسبامي الفيديو هذا في ال DMs نتاعو، يعني اصدموا عليه، بعثوا له الفيديو خليه يوصل، وكان وصل له الفيديو وقاعد يتفرج تو، نحب نقول لك كمل في اللي تعمل فيه، بالرسمي خدمتك مزيانه برشا، وان شاء الله نهار نعملوا فازة مع بعض. I'm down يعني anytime، just hit me up. anyways، نخليكم تسمعوا ال full track، اما قبل don't forget to subscribe واعمل like للفيديو، بارتاجيه مع اصحابك كان عجبتك الخدمة، and see you in the next week. باقي مولاي في memory من الصفر بدينا وانتي ما تعرف يا باقي في بيتي نكمي في ستاني خارج vibe بحاسي جد من العالية. باقي ما كملت فطوري مازلت نور على الملمة واللي فما لاقي وما استنيت story I got energy فاتت مرنا يا باقي مولاي في memory، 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 باقي مولاي في memory. على بيدي باش نبعد باش نطير jamais راجع ما تعرف نكمي في جوانة وسامك ما نرقدش الليل موسيقى fire. Now they want me to get fired، now they want me to be tired. Now ما نقولكش صار ديما وحدي ديما نركح في ال vibe معايا trippy boys، عنا trippy boys باش نجيبو مازواري نهار صباح وليل I be making noise. شوف توا شوف شو صار ليا كان امي واحدة بقات ليا نراضي كان فيها في العالية كاسح ملي صغير ما عندي ضمير علاش كيف نصحتك باش بعتني وقتي مش ضايع ناس بتقايم ما لقيتش سوايع منكم متلايع وقت الضيق جملة ما حسيت بايع فلوسي في ضايع نحب نهج نبعد عن الناس هذايا تعبك شوية تعبي برشا نخرج طاقة إيجابية توما مش باينين وانا كبار وصغار الكل سمعوا بيا music مش صايمين ديما نتغاضى طاقات موسيقية على بما عاملين وانا لاقي نكمي في برشا story مرة مش مرتين نعاود الكرة ما قلت اسماري باقي مولاي في memory من الصفر بدينا وانتي ما تعرف باقي في بيتي نكمي في ستاني خارج vibe بحاسي جد من العالية باقي ما كملت فطوري مازلت نور على الملمة واللي فما لاقي وما استنيت story I got energy فاتت مرنا باقي مولاي في memory، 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 باقي مولاي في memory. Mm-hmm.